السلام عليكم خوتي وخواتاتي. معكم خوكم اسماعيل مارشي نديرلكم مازاجي زبيب. كما العادة ديما نجيب لكم الجديد ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا ديجا كنا درنا واحد جوج تاع لي بي في كيفاش كنكتبوا لي بي في نتاع لي شونتي. اليوم ان شاء الله بغيت ندير لكم ان بي في دو شونتي نتاع لوفيرتور نتاع شي مارشي. ملي اول حاجه كنكونو كنمشيو كنديرو لوفرتور نتاع المارشي كيحضروا فيه بزاف تاع الناس لي زارشيتيكت لا كومين بيرو ديتود لابوراتوار كيكون كلشي حاضر باش كيكون لوفرتور نتاع المارشي. كنديرو واحد البي في كلنا كاملين كاع لا كوميسيون كديرو. غادي نوريكم كيفاش كيتكتب بالنسبه للناس جداد اللي يلاه كيشوفوا لي فيديو ديالنا ولا كيشوفونا يتابونا معنا في لاشين ويديروا سبسكرايب ويفعلوا الجرس باش ديما يوصلهم الجديد. والناس اللي ديما معنا ومسانديننا ما يبخلوش علينا بلي جيم ديالهم باش ديما يشجعونا وحنا معاهم ان شاء الله. اول حاجه هذا هو المانيفولد اللي ما كيعرفوش راه هو هذا كيكون فيه ثلاثه نتاع كاين ثلاثه نتاع الورقات وكاين تاع جوج ورقه مخططه وورقه بيضاء وورقه واحده اخرى بيضاء. هذا فيه ثلاثه كيكون اللي فيه ثلاثه كاين اللي كيكون فيه جوج. كنديرو الديكاك بيناتهم باش كيخرجوا في الوراق الاخرين على بركه الله. اول حاجه كنديروها هي خوتي هي لادات نديرو لادات تاع اليوم 05/01/2019. كنجيو كنديرو التيتر بي في دوفرتور دين. هنا دين كدير البروجي اللي راه عندك، واش لاصال واش كونستركسيون واش على حساب البروجي اللي حنا غادي ناخدو. لاصال اومني سبور لاصال نتاع الرياضة فيها التيران فيها المسائل الباسكيت قاع المغطاة. نديرو بي في دوفرتور دين صال اومني سبور نديروها كوفير نديرو افاس نديرو السمية نيميرو تاع المارشي تلقى في السي بي اس نيميرو ديال المارشي. حنا ناخدو غير شي رقم نيميرو 2019 مارشي جديد تاع 2019. كنجيو كنديرو on ce jour une visite de chantier on présente deux كتجي كديرو كاع الناس اللي كاينين واللي راهم معاك في لا كوميسيون. كنديرو 1 2 3 4 5 مهم كاع الناس اللي راهم كاينين تما. بحال كنديرو محمد نديرو محمد النجاري ارشيتكت. نديرو سميتي هنايا اسماعيل مطا. نديرو لو بي او تي بيرديتود. نديرو هنايا سفيان احمدي
ندير هنايا لابوراطوار. المهم كديرو قاع الناس اللي راهم اون بريزونط في لا كوميسيون. موراها كتجي كدير ملي كتكمل كدير سون déplacer sur lieu de travail, travaux, site, l'objet et après reconnaissance de dit lieu, la commission a demandé au gérant de l'entreprise titulaire de marché en question de من لا كوميسيون ضربات دورها في الشونتي وشافت شنو كي راه داير الشونتي وشافت الشونتي كي راه داير وكذا، طلبت من ان جيرون تيتولير سور شونتي كتطلب منه واحد لي بروسيدور واحد المسائل باش يجيبها وباش يكونوا عندهم، وكنبديو هنايا كنطلبوا من لونتربريز كاع الحوايج الوالا اللي خاصهم يكونوا اللي غادي نتفقوا عليهم قبل ما غادي يبدا المارشي ونبداو به ان شاء الله ويكون افتتاح خير ان شاء الله علينا وعلى جميع المسلمين. هنا كتطلب اي حاجه اللي راك باغيها من لونتربريز كتكتبها له هنايا في لوفرتور نتاع المارشي، لوفرتور نتاع المارشي باش كتفهموا عليها في الاول. كنجيو كنبقاو زعما طلب اللي بغيت كنديرو بروسيدور. اول حاجه نطلبوها لي بروسيدور à l'implantation de projets suivant les plans fournis par l'architecte. عندنا كاع لي بروسيدور خاصهم يتاخدوا معايا الاعتبار ويكونوا كونفورم لي بلان اللي تعطاو من الارشيتكت. نديرو بروسيدور implantation de projet suivant les plans fournis par l'architecte. لامبلونطاسيون ديالنا خاصها تكون مقاده وكونفورم لي بلون اللي عطاهم لنا الارشيتكت. تاني حاجه كنشوفو لو بروسيدور à l'installation de chantier البيرو ولا لي بانو شونتي ولا لي سيكوريتي نتاع الشونتي. بزاف ديال الحوايج خصهم يكونوا غادي دير بروسيدور
l'installation. Maintenant, bureau de chantier. Maintenant, le panneau de chantier. طلاب شنو راك باغي الى اخره. كاع الحوايج اللي راك باغيها تقولها هنايا. عندنا لي بروسيدور. عندنا لي بروسيدور ولا بروسيدور ما جاياش. غادي نديرو نطلبو منو يدير لنا présente un planning de travaux et les conventions. ياك نديرو présente un planning de travaux et les conventions. يجيب لنا ان بلانينغ تاع لي طرافو و لي كونفونسيون. نديرو يدير لنا présente une mémoire technique. Présente un mémoire technique. ديرنا هنايا يجيب لنا les agréments des matériaux utilisés dans le نشوفو. يجيب لنا les agréments نتاع لي ماتيريو. agréments des matériaux اللي غادي يخدم بها. جبنا لي زاغريمون نتاع لي ماتيريو اللي غادي يخدم بها اي لا فورميلاسيون تاع البيطون. لي زيسي اللي دار على البيطون هادو غادي يجيبوهم لنا من اللابوراتوار. لي فورميلاسيون تاع البيطون غادي بريزونتي les assurances et présenter les assurances. ونكتبو هنايا présente les échantillons pour validation avant la pause. يجيب لنا يدير لا بريزونطاسيون تاع لي زيشونتيون اللي غادي نخدمو بيهم في الشونتي قبل ما يحطهم، قبل ما يبوزيهم ويخدم بيهم، حتى نشوفوهم ونفاليديهم عاد يبدا يحطهم. نجيو هنايا نديرو لونتربريز
doit prendre des photos durant le déroulement des travaux. ياخد لنا التصورات والمسائل وهو في تكون الخدمة غادية. ديرنا لونتربريز doit inviter le BET, le bureau d'études et laboratoire avant le collage de béton. Avant le collage de béton. L'entreprise خاصها تعيط للبيرو ديتيد واللابوراتوار قبل ما يتكولا البيض. هادي لاباج الاولى ملي غنكونو دايرين الديكاك غادي تكون خرجت لنا في هاد لاباج هادي. شحال عندنا من النومبر؟ حنا درنا هنايا 5 نتاع الناس، غتكون خرجت لنا هنايا بالديكاك. خرجنا في لاباج الاولى لاباج الثانية لاباج الثالثة. حنا فلوفيرتور كيكون عندنا بزاف ما يتقال، يعني فلوفيرتور كيكون واحد جوج تاع لي باج ولا. كنجيو هنايا كنزيدو قاع الحوايج ديالنا اللي راحنا باغيين. المهم قاع المسائل اللي راه باغي شي حاجه هنايا يقولها، قاع لي تيتراج. كنجيو هنايا كنديرها وكنديرو الواحد كما كنا، واحد والجوج ثلاثة وربعة وخمسة هكا كما راهما. سميتي انا في الزوج كنجي انا البيرو ديتيد كندير لا سيناتور ديالي، كيجي الاخر كيدير لا سيناتور ديالو هنايا. لكاع الاعضاء كتسيني في الرقم اللي مكتوب فيها سميتها، وهكا كنكونو سالينا لوفيرتور نتاع المارشي. وكنتمنى يكون عجبكم هاد البيفي هذا البروفيسيونيل تاع لوفيرتور نتاع المارشي. وشكرا اخوتي، وما تبخلوش علينا بلي جيم ديالكم وبلي بارطاج ديالكم باش يوصل لكاع الناس اللي راها باغا تقرا وباغا تستافد. وبقاو معنا ديما حاضرين وشجعونا باش ديما نعطيكم الجديد. شكرا.